نحدد من image 1 راح نستخدم ال background image، فراح ناخذها linear gradient. ليش؟ حتى نخلي داخلها شنو؟ لون غامق. لون غامق. بعد ذلك راح يكون ايضا بهذه الطريقة. ثم حيكون URL، جيب ال URL خاصة بالصورة اللي هي URL خاصة بالصورة image، وراح ناخذ slider وليكن الأول هذا الشكل. بعدين نختار background size، راح ياخذ 100%. كذلك image الثاني وال image الثالث. ال image الثاني راح ياخذ صورة ثانية، slider الثاني. وال image الثالث نختار له صورة ثالثة. هذا الشكل. ثم خلينا نشوف شو يصير. نحفظ. بعد يحتاج انطي slider. ال slider راح يكون UR داخل slider UR LI. شنو؟ راح نضيف ال height 710 بكسل، وراح نخلي ال width يكون 100%، وال color راح نعطيه 255، وهذا يكون هم 255، 255. هذا شيء. text align يكون متوسط، يكون center. ال slider الثاني يكون S2 خاصة بالثاني. طبعا font ال weight حيكون فوق، اما ال margin top 72 بكسل. ندرس 10 دقائق، والدرس التالي يكون. تكمل ان شاء الله. slider span، خليكم وياي متابعين الدروس حتى ما يفوتكم شيء. orange، نعطي orange. وانا الحقيقة يعني التصميم، يعني انا ما احب التصميم اكثر ما احب البرمجة، بس طلب الاخوان انه نسوي شرح عن التصميم ايضا. slider A هيكون padding 10 بكسل، 50 pixel، margin right راح ياخذ 10 بكسل. بعد ذلك ال slider A button، هذا A dot button هذا الخاص في طبعا ال icon. background color نعطي dark، نعطيها. اما بالنسبة لل color white، لل transition ال slider ثاني خاص به A button نعطيه hover. طبعا هذا حيكون حتى يصير بي لمسة سحرية. button hover، background color مالته راح يكون dot blue. خلي هذا طبعا اللي خاص ب slider بال button slider A button full، ال background ال color مالته orange. اما ال color ايضا white، ايضا ال transition راح يعطي نعطيه فد شي لمسة. اما نسخ هذا حتى نعطيها hover. ايش راح ياخذ؟ background color نعطيه E 6 7 E 2، هذا الشيء. اما slider I، عفوا slider I هناخد font size 36 pixel، وال margin right 10 بكسل. عفوا طبعا نرجع لل index قبل ال body، قبل نهاية ال body نستدعي السكريبت الخاص بينا src، نستدعي السكريبت الخاص بال main JS، main JS، سد السكريبت. خلينا نشوف شنو صاير. هذا الشكل.